السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم شريف أشرف من قناة إنجليزي بالعربي، ورجعت لكم مع رواية اوليفر تويست، ومعانا النهاردة شابتر 4 من القصة. طبعا وقفنا في شابتر 3 لما هرب من المحل بتاع الحانوت اللي كان شغال فيه، وهرب على لندن، وعلى حدود لندن قابل واحد هناك كان قصير، بس تحس ان هو كبير في السن كده، يعني بيتظاهر ان هو راجل بالغ، وكان لابس بالطو مغطيه كله، كان اسمه ارتفul دودجر. اول حاجه ارتفul دودجر ده اتعرف عليه وخد اوليفر تويست، اكله وشربه وقال له كمان لما نوصل لندن، انا رايح لندن الليله دي، هاخدك معايا واوصلك عند واحد راجل عجوز، بس راجل طيب، هيخليك تنام عنده او تبات عنده من غير ما تدفع فلوس. فلما سأله انت اسمك ليه ارتفul دودجر، قال له لان ارتفul ده ان انا بعمل اللي انا عايزه، ودودجر لان انا دايما بهرب ما بيتقبضش عليا. فاوليفر تويست حس كده ان هيبقى في مشاكل من وراه فقرر ان هو يسيبه، بس قبل ما يسيبه قال لا، انا لازم افضل معاه الاول لحد ما اوصل للراجل الطيب اللي هيبيتنا عنده ده، وبعد كده ابقى افكر بقى في صداقتي معاه. فبادئ بقى chapter 4 بيقول لك for some reason the Dodger didn't want to enter London during daylight, so it was nearly 11 o'clock at night when they got near the center. بيقول لك لسبب ما محدش يعرفه، دوجر ده ما كانش عايز يدخل لندن بالنهار، فضل مستني لحد الساعة بقت 11 بالليل، وبعد كده دخلوا أو على ما وصلوا تقريبا لمنتصف لندن كانوا الساعة بقت 11 بالليل. Oliver had never seen a dirtier or more miserable place. أوليفر ما شافش في حياته مكان أقذر ولا مكان بائس أكتر من المكان اللي هما كانوا فيه ده. The streets in this district اللي هي مقاطعة، زي مثلا زي إيه، زي عزبة كده أو منطقة معينة. فبقول لك الشوارع في المقاطعة دي were narrow and muddy، كانت ضيقة جدا ومليانة طين، muddy يعني مطينة زي ما بيقولوا. And there were terrible smells everywhere، وكان في ريحة فظيعة في كل مكان. Children wandered around even at this time of night. كان الأطفال بيتجولوا في الأنحاء كده، قاعدين يلفوا في الشوارع حتى في وقت متأخر في الليل زي ده. In and out of the many shops playing and screaming، قاعدين داخلين طالعين المحلات الكتير اللي موجودة في المكان ده، وقاعدين يلعبوا ويصرخوا ويتنططوا. The pubs were full of people fighting, and big evil-looking men stood in doorways or at dark corners. كانت الحانات اللي موجودة في المكان ده كانت مليانة ناس قاعدين يتخانقوا مع بعض، و big evil-looking men، رجالة كبار كده ضخم شكلهم وحش وشرير كده، كانوا واقفين على بيبان المحلات دي أو على بيبان الحانات دي أو في الزوايا الضيقة، الزوايا المظلمة. Oliver almost wanted to run away, but just then the Dodger pushed open a door and pulled Oliver into a dark hall. أوليفر قال لك لا، أنا هسيب المكان ده واخلع عشان المنظر كده لبش يعني، بس دوجر قام فاتح باب كده وقام زائق أوليفر جوه على صالة مظلمة. Who is there? A voice cried out. فصوت قام زعق بصوت عليه كده، مين اللي بره؟ فدوجر عمل له ايه؟ It's me، أنا يا عم الحاج. The faint light of a candle appeared in the hall. ضوء شمعة خفيف كده ظهر في الصالة. Who is the other one؟ مين التاني بقى اللي جاي معاك انت؟ ده الصوت اللي بيتكلم دوجر. فدوجر قال له a new friend، صديق جديد. They went up some dark and broken stairs. طلعوا للدور التاني على بعض السلالم الضلمة والمتكسرة. Oliver could hardly see where he was going. أوليفر كان يدوب شايف بالعافية كده على ضوء الخافت بتاع الشمعة ده هما رايحين فين. But the Dodger seemed to know the way and helped Oliver up. والدودجر بقى ده كان حافظ الطريق وعارف السلمة المكسورة من السلمة السليمة، وساعد أوليفر إن هو يطلع فوق. They entered a room with walls and were black with age and dirt. دخلوا أوضة كده الحيطان بتاعتها that were black with age and dirt، اسودت من كتر القدم لأنها قديمة قوي ومن كتر الأوساخ اللي عليها. In front of the fire was a table with a candle stuck into a bottle of beer. وقدام الدفاية كان في ترابيزة كده عليها شمعة مغروسة في حلق أو في رقبة إزازة بيرة. الحركة القديمة اللي كنا بنشوفها في الأفلام القديمة دي، إزازة كبيرة كده ومجيب لك في رقبة الإزازة من فوق، وإيه حاطط فيها شمعة كده. And an old man، وراجل عجوز with a horribly ugly face، وشه قبيح فظيع يعني. And red hair، وشعر أحمر stood next to the fire cooking، واقف قدام النار ديت وقاعد بيطبخ.
He was wearing a dirty old coat and seemed to divide his attention between his cooking and a number of silk handkerchiefs which were hanging near the fire. كان واقف لابس هدوم قديمة جدا، بلطو قديم جدا ووسخ جدا، وكان شكله كده مقسم انتباهه بين بعض المناديل الحرارية محطوطة جنب النار أو قريبة من النار، تقريبا بينشفوها أو حاجة، والطبيخ اللي هو بيطبخه على النار. There were several rough beds in the room. كان في كام سرير كده، سرير صلبة يعني مفيهاش مراتب مريحة ولا حاجة في الأوضة دي. 4 or 5 boys، حوالي 4 5 ولاد about the same age as the Artful Dodger sat around the table smoking and drinking like middle-aged men. وفي 4 5 ولاد كده قاعدين على في نفس السن Artful Dodger ده، قاعدين على الترابيزة وقاعدين يدخنوا ويشربوا وبتاع كأنهم إيه، شباب كبار يعني. They all looked up when the Dodger and Oliver entered. ساعة ما دودجر وأوليفر دخلوا الباب كلهم قاموا باصين عليهم كده. This is him, Fagin, the Dodger said to the old man, my friend Oliver Twist. فاجن ده كان اسم الراجل العجوز اللي هو كان المدير بتاع المكان ده يعني، أو هو صاحب المكان ده، فبقول له ده صاحبي أوليفر تويست. فاجن smiled and shook Oliver's hand. فاجن ده ابتسم وسلم على أوليفر. Then all the young gentlemen came up to him and shook both his hands very hard, especially the hand which held the few possessions. وبعد كده بقية الولاد كلهم جم وسلموا على أوليفر، سلموا على ايدين الاتنين يعني، مش بإيد واحدة زي ما احنا بنسلم كده، لأ باليمين والشمال، وخصوصا الإيد اللي كانت ماسكة الحاجات أو متعلقات أوليفر تويست. One of the boys was particularly kind. واحد منهم كان شكله كده طيب وابن ناس. He even put his hands in Oliver's pockets so that Oliver wouldn't have to empty them himself when he went to bed. واحد من الناس كان طيب أوي وعطوف لدرجة إن هو يا عيني اتبرع وحط إيده في جيوب أوليفر، فضها من اللي فيها عشان أوليفر ما يتعبش يا عيني هو راح ينام ويفضي جيوبه بنفسه. يعني قلبه بس بطريقة لطيفة يعني. The boys would probably have been even more helpful, but Fagin hid them in their heads and shoulders until they left Oliver alone. الأطفال كانوا عايزين يقدموا مساعدة أكتر من كده، عايزين تقريبا كانوا عايزين ياخدوا الهدوم اللي عليه كمان يعني. بس فيجن يعني لحقوا وضربهم على دماغهم كده وكتفهم لحد ما سابوا أوليفر ومشوا. We are very glad to see you, Oliver, said Vision. ففيجن بيقول له احنا مبسوطين جدا ان احنا نشوفك. I see you're staring at the handkerchiefs. My dear, aren't there a lot? We have just taken them all out to wash them. That's all. بقول له ايه، انا شايفك كده مبحلق على المناديل اللي انا معلقاها دي، في كتير مش كده، احنا لسه واخدينهم دلوقتي من الناس عشان نغسلهم لهم. كده يعني. طبعا هم سارقينهم يعني وكده، فهو يعني بيقول له كنكتة. هو طبعا لحد دلوقتي أوليفر مش فاهم أصلا هم فين ولا بتاع، فهي تقريبا كده دي عصابة، ودول أفراد العصابة الأطفال الصغيرين دول، وفيجن ده اللي هو رئيس العصابة اللي هم بيسرقوا طول النهار ويروحوا يدوله فيلم عربي قديم كده. This seemed to be a joke as the old gentleman and all his young friends gave loud shouts of laughter. دي كان شكلها كده كانت نكتة بس أوليفر ما فهمهاش. طب هو عارف منين النكتة؟ لأ، كل الناس الموجودين، الراجل العجوز والعيال اللي معاه كلهم loud shouts of laughter، اللي هو الضحك يعني، فبيقول لك كلهم ضحكوا بصوت عالي جدا. Then supper began. خلاص بجاء ميعاد العشاء بقى. Oliver ate his share of the food and was then given a glass of gin and water. الجين ده نوع من أنواع الخمور يعني، فادوله الحصة بتاعته أو النصيب بتاعه من الأكل، وادوله كمان كوباية جين ومية يشربها. Fagin told him to drink it fast immediately afterwards. فيجن عمل له بص اشربها على مرة واحدة كده بسرعة عشان ما تحسش Oliver felt himself lifted on, onto one of the beds and he sank into a deep sleep. أوليفر طبعا شرب كوباية الجيم من هنا، فصل شحن خالص، وحس بنفسه بعد كده هو بيتشال كده بيتحط على سرير من السراير، وسحب بعد كده في نوم محسش بأي حاجة. When he woke it was late morning. لما صحى كان بقى الصبح بس متأخر يعني على الظهرية كده. Fagin was the only other person in the room and he was boiling coffee in a pan. ما كانش في حد موجود في الأوضة كلها إلا فيجن بس، كلهم مشوا، وكان قاعد بيغلي قهوة في إناء كده. When the coffee was done, he turned towards Oliver and looked closely at the boy. لما القهوة خلاص استوت وخلصت يعني، لف كده ناحية أوليفر وقام مقرب منه
Oliver was only just awake and his eyes were half closed, so he seemed to be still fast asleep. اوليفر كان لسه بيحاول يفوق كده وكانت عينه نص مفتوح نص فاتحة، يعني ما كانش لسه فتح، فكان يبان عليه ان هو لسه راح في النوم يعني. Fagin then locked the door and from a hidden hole in the floor he took out a small box which he placed carefully on the table. Fagin قفل الباب بالقفل، ومن في حفرة في المخفية في الأرض كده طلع منها صندوق وحطه بحرص أو بعناية على الترابيزة. His eyes shone as he opened it and took out a gold watch covered in jewels. عينه لمعت وهو بيفتح الصندوق ده وبيطلع منه ساعة ذهبية مغطاة بالمجوهرات. He said to himself, what fine men they were. الناس دول كانوا كويسين قوي. Loyal to the end. وفيين إلى النهاية. They never told the priest where the jewels were. عمرهم ما قالوا للقس على مكان المجوهرات. Nor about all Fagin. ولا حتى قالوا له كمان على فاجن العجوز. Not even at the very end. ولا حتى في النهاية. يعني فضلوا محافظين على السر ده لحد ما ماتوا. And why should they؟ يا ترى ليه؟ It was already too late. كان الوقت اتأخر أساسا. It wouldn't have stopped the rope going round their necks. يعني why should they؟ يعني كان هما ليه كان المفروض يقولوا؟ هما كده كده كان خلاص هيموتوا مشنوقين هيموتوا مشنوقين. يعني حتى لو كانوا قالوا الموضوع ده ما كانش هيوقف الحبل ان هو يتلف حوالين رقبتهم. يعني تقريبا الساعة دي كانوا سارقينها من حد واصحابه مرضوش يبلغوا عنه، وفضلوا محافظين على السر ده لحد النهاية لحد ما اتعدموا. Fagin took out at least 6 more watches. Fagin طلع من الصندوق ده تقريبا كمان 6 ساعات as well as rings and bracelets، كمان خواتم وأساور and many other valuable pieces of jewelry، وكمان كام قطعة كده قيمة جدا من المجوهرات. He looked at them with pleasure then replaced them. قعد يبص لهم كده بكل سعادة وفرحة، وبعد كده حطهم تاني مكانهم. What a good thing hanging is, he murmured. Dead men can never talk or betray old friends. فبقول يا الشنق ده حاجة جميلة قوي. ليه يا عم الحاج؟ لأن الأموات عمرهم ما يتكلموا ولا يخونوا صحابهم. betray يعني يخون، ولا يخونوا صحابهم القدامى. يعني هو مبسوط في صحابه إن هم اتعدموا لأن هم مش هيخونوه في يوم من الأيام يعني، أو يكشفوا سره. At the moment he looked up and saw Oliver watching him, he closed the lid of the box with a loud crash. ساعة بيبص لفوق كده لقى أوليفر صاحي وبيبص له، قام قافل الليد اللي هو الغطا بتاع الصندوق ده with a loud crash اللي هو ايه هبده جامد كده بسرعة and picked up a bread knife from the table، وقام شايل سكينة عيش كده من على الترابيزة. Why are you watching me? What have you seen? Tell me quick. طبعا فيجن اتجنن لف على أوليفر تويست. انت شفت ايه؟ قول لي بسرعة، قول لي شفت ايه. I couldn't sleep any longer sir said Oliver terrified. I'm very sorry. فأوليفر قام قايل له انا اسف والله ما قدرتش انام اكتر من كده، قمت من النوم غصب عني اعمل ايه، انا اسف يا سيدي. You weren't awake an hour ago. انت ما كنتش صاحي من ساعة فاتت، انت كنت نايم. Virgin asked firstly still holding the knife. هو لسه ماسك السكينة وبيكلمه بصرامة كده. انت ما كنتش صاحي من ساعة فاتت. قال له I promise I wasn't sir replied Oliver. قال له والله العظيم ما كنت صاحي يا عم الحاج، كنت نايم ولا حاجة. قال له don't worry my dear, Fajan said, putting down the knife and becoming once again the kind old gentleman. فاجن اتحول تاني للراجل الطيب العجوز اللطيف بتاعه، وقام حاطط السكينة من ايده وقام قال له ما تقلقش يا حبيبي ما تقلقش. He laughed. I only tried to frighten you my dear. You are a brave boy Oliver, and did you see any of the pretty things؟ فبقول له ما تخافش يا حبيبي انا بهزر معاك، بس انا كنت بحاول اخوفك كده، بس انت طلعت واد شجاع. قول لي بقى انت شفت حاجه من الحاجات الجميله اللي كانت معايا؟ اوليفر طبعا بكل براءه وسذاجه يس سير شفت. said Virgin turning rather pale. اتحول تاني، وشه شحب تاني وبيض وخضر وزرق كده. they they are mine Oliver, all I have in my old age. قال له لا دول بتوعي يا اوليفر، ده كل اللي احتكم عليه في حياتي، دي تحويشة العمر يعني. Oliver wondered why the old man lived in such an old dirty place when he had so many watches. فأوليفر استغرب، يعني انت يعني معاك الفلوس دي كلها والذهب ده كله عايش في مكان قذر زي ده ليه؟
But then he thought that it must cost Fagin a lot of money to look after the Dodger and the old boys, so he said nothing and got up and washed. وبعد كده قعد يفكر، قال تصدق ممكن يكون اعتناؤه ان هو يعني ايه بيربي دوجر والاولاد التانيين، فدي حاجة بتكلفه فلوس كتير جدا، فمش قادر ياخد بتاع تاني، فخلاص قام ساكت، مرضاش يسأله السؤال ده اساسا، وقام قايم غسل وشه. When he returned towards Vision, the box had disappeared. ولما رجع تاني ناحية فيجن لقى الصندوق ده اختفى. Soon the Dodger entered with a cheerful young man named Charlie Bates. بعدها بشوية دوجر رجع البيت ومعاه واد شاب كده مبتهج اسمه تشارلي بيتس. Have you been at work this morning? فيجن asked the Dodger. ففيجن بيسأل دوجر بيقول له انت رحت الشغل النهاردة؟ فدوجر قال له ايه hard at work، قال له ده انا موت نفسي في الشغل يعني. good boys good boys said Vision. what have you got؟ قال له انتوا ولاد زي العسل، انتوا عيال شايفين مصلحتكم. قول لي بقى يا سيدي جبت لي ايه؟ فقال له a couple of pocket books and some handkerchiefs. قال له كتابين من كتب الصغيرة، كتب الجيب الصغيرة ديت، وشوية مناديل. مش عارف ايه حكايتهم مع المناديل بصراحة. good workers aren't they Oliver said the old man. ف فيجن بيكلم اوليفر بيقول له العيال دي بيشتغلوا كويس قوي، مش كده يا اوليفر؟ فاوليفر مش فاهم حاجه، قال له very good، ايوه صح، العيال دي شغاله كويس. The others all started laughing through Oliver saw nothing funny in his answer. فكلهم بدأوا يضحكوا مع ان اوليفر مش لاقي حاجه تضحك في اللي هو قاله يعني. هم طبعا عارفين ان هو مش فاهم اصلا هم شغالين ايه. فيجن inspected the handkerchiefs and told the two boys that they were extremely well made and that he was very pleased with their work. inspect اصلا يعني يشك في حد او حاجه كده، فهو مش معناه inspected اللي هو ايه فحصهم كويس، يعني فحص المناديل اللي هم لقوهم دول وقال لهم ده المناديل دي مصنوعه بعنايه جيده ويساوي فلوس كتير يعني، وانا مبسوط منكم ومن شغلكم النهارده. After breakfast بعد الفطار they played a very strange game. قعدوا يلعبوا لعبه غريبه جدا. The cheerful old man put a watch in his jacket pocket with a guard chain round his neck and a notebook and a handkerchief in his trouser pocket. الراجل بيعلمهم السرقة بس على نظافة يعني. فقام عامل ايه؟ قام حاطط ساعة من اللي هي الساعة المكاتينة بتاعت زمان اللي كانت بتبقى بسلسلة ديت، بيسموها جارد تشين، تشين يعني سلسلة. فالجارد تشين دي كانت بتتربط، يعني الساعة بتتحط في الجيب ودي بتتربط مثلا في في حتة في السيدير اللي بيبقى تحت البدلة ده، عشان لو جه حد يسرقها فدي بتقوم ايه حيشاه يعني. المهم ربط السلسلة دي حوالين رقبته، وكراسة أو مذكرة صغيرة كده، ومنديل في جيب البنطلون بتاعه. Then he went up and down the room holding a walking stick. وبعد كده فضل رايح جاي في الأوضة وماسك عصاية بتاعة المشي، عصاية المشي اللي هي زي العصاية العوجة كده. just like the old gentlemen who walked in the streets. تماما زيه زي الناس الجنتلمان، اللي هي الناس النظيفة اللي بتمشي في الشوارع. Sometimes he stopped at the fireplace and sometimes at the door pretending to stare with great interest into shop windows. أحيانا كان يقف قدام الدفاية، أحيانا يقف قدام الباب وبيتظاهر إن هو واقف مبحلق في المحلات زي ما الناس بتعمل في الشوارع بالظبط يعني. He would then constantly look round as if afraid of thieves. وكان بيبص دايما حواليه كده كأنه خايف من اللصوص والحرامية. touching all his pockets in such a natural and funny way that Oliver laughed until the tears ran down his face. وكل شوية كده يقعد يحسس على جيوبه ويشوف الحاجات اللي في جيوبه زي ما هي ولا لأ. بطريقة طبيعية ولطيفة أو مضحكة يعني، خلت أوليفر فضل يضحك لحد ما عينه دمعت من كتر الضحك. All the time the two boys followed Fagin everywhere. طول الوقت وفي ولدين ماشيين. مين الولدين؟ قلنا اللي هو كان دوجر والولد اللي كان جاي معاه، قاعدين ماشيين وراه في كل حتة. and every time he turned around they moved out of his sight so quickly that it was impossible to follow their movements. كانوا ماشيين وراه دايما، وكل ما يجي يلف حواليه يشوف حد ماشي وراه ولا لأ، كانوا بيختفوا دايما لدرجة إن بيبقى من المستحيل إنك تميز أو تاخد بالك إن هما ماشيين وراك. Finally the Dodger bumped into him accidentally from behind. وفجأة دوجر خبط فيه
عن طريق يعني ايه كأنها حادثة كده أو بدون قصد يعني من الخلف. And at that moment both boys took from him very quickly his watch, guard chain, handkerchief and notebook. وفي اللحظة دي الولد التاني جه من قدام ودوجر من ورا. في اللحظة كانوا واخدين الساعة والسلسلة اللي ماسكة الساعة والمنديل والكراسة. If the old man felt a hand in any of his pockets he cried out and then the game began again. وكان الولد ده الراجل العجوز ده لو حس بأي إيد من إيدين الولاد دول في أي جيب من جيوبه كان بيصرخ بس. يبقى هو كده إيه، هو اللي كسب زي عسكر وحرامية كده، بس ديت بقى إيه، بني آدمين وحرامية كده. وكده لو الراجل اكتشف سرقتهم ليه يصرخ، اللعبة تقف ويبدأوا من أول وجديد، يبقى هو اللي كسب يعني. Later the boys went out again to do some more work. شوية العيال رجعوا تاني طلعوا برا يعملوا شغل. When they had gone Fagin turned to Oliver. ولما طلعوا فيجن لف ناحية أوليفر وعمل له إيه؟ Take my advice my dear. خد نصيحة دي مني يا ابني. He said make them your models especially the Dodger. خليهم أمثلة ليك تقتدي بيها في حياتك خصوصا Dodger. He will be a great man himself. الواد ده هيبقى حاجة كبيرة جدا في حياته. And will make you want to. وهيخليك انت كمان راجل عظيم في يوم من الأيام. If you copy him. لو انت عملت زيه بالظبط. Is my handkerchief hanging out of my pocket my dear. هل المنديل بتاعي متعلق بره الجيب؟ فقال له yes sir. أوليفر قال له أنا شايفه. If you can't take it out without my feeling it. حاول كده إنك تاخد المنديل ده مني من غير ما أنا أحس بيه. Just as you saw them doing it when we were playing. تماما زي ما أنت شفتهم بيعملوا معايا ساعة ما كنا بنلعب. هو كل ده طبعا أوليفر مش فاهم برضه لسه إن هما حرامية، هما فاكرينها لعبة. Oliver held up the bottom of the bucket with one hand. أوليفر قام رافع الجيب بتاعه من تحت كده بإيد واحدة. And he had seen the Dodger hold it. As he had seen the Dodger hold it. زي ما شاف دوجر وهو بيرفع الجيب من تحت. And pulled the handkerchief lightly out of it with the other. وقام شدد المنديل بخفة أو بطريقة خفيفة جدا من غير ما حد يحس بيه بالإيد التانية. ففيجي يعمل له has it gone؟ خدته؟ قال له here it is sir said Oliver showing it in his hand. فأوليفر مرهوله في ايده كده قال له خدته. قال له ففيجن عمل له you are a clever boy my dear. انت شاطر جدا يا نهار ابيض انت ما حصلتش. said the old gentleman putting his hand on Oliver's head. وبيقول له هو حاطط ايده على دماغه كده انت تبقى حرامي ما حصلتش يعني. I have never seen a quicker boy. انا ما شفتش حد بالسرعة دي، ده انت رهيب. If you go on like this لو كملت بقى بنفس الطريقة دي you will be the greatest man in London. تبقى أعظم واحد في لندن. Now come here and I will show you how to take the marks out of handkerchiefs. تعالى كده وانا اقول لك بقى ازاي تطلع العلامات اللي بتبقى معمولة على الهاندكيرشيفز. الهاندكيرشيفز ده اللي هي المناديل القماش بتاعت زمان. فكان كل واحد من الناس السادة والنبلاء والكلام من ده كان بيطبع أول حروف من اسمه على المنديل. Oliver wondered what the connection was between playing at stealing from the old gentleman's pocket and becoming a great man. أوليفر مش فاهم وبيتساءل يا ترى العلاقة بين إن أنا أعمل نفسي بسرق من الراجل العجوز ده وإن أنا أبقى راجل عظيم. But he followed him quietly to the table and was soon deeply involved in his new study. ومشى وراه على الترابيزة، مرضاش يتكلم ولا يقول له حاجة، مشى ورا الراجل زي ما هو قال له بهدوء وانغمس في الدراسة بتاعته اللي هيدرسها الجديدة اللي هو ازاي يشيل العلامات اللي معمولة على المناديل. Oliver remained in Fagin's room for many days. فضل قاعد في الأوضة عند فيجن ده كام يوم picking the marks and names out of the handkerchiefs and sometimes playing the same game as before. كام يوم اللي بعد كده فضل قاعد شغلانته كلها ان هو يشيل العلامات اللي الناس بيبقوا عاملينها على المناديل، واحيانا يلعب نفس اللعبة تاني وتالت ورابع كل يوم اللي هي لعبة ان هو يحاول يسرق الراجل العجوز يعني. One evening two young ladies came to visit and a very cheerful party followed. في يوم من الأيام شابتين بنات جم عشان يزوروهم وحفلة مبهجة جدا جت بعد كده. Oliver thought they were very nice friendly girls. أوليفر اعتقد إنهم بنتين ودودين ولطاف جدا. The Dodger and Charlie Bates went out to work every day. دوجر وتشارلي بيتس دول كانوا كل يوم يطلعوا يروحوا الشغل but sometimes came home with no handkerchiefs and Fagin would get very angry. بس أحيانا كانوا بيرجعوا من غير مناديل ولا حاجة
وفيجن كان بيبقى متضايق جدا. Once he even knocked them both. في مرة قام ضربهم هما الاتنين down the stairs and sent them to bed with no dinner because they had returned with nothing. وحتى قام زيهم كده موقعهم على السلالم وبيتهم ليلتها من غير عشاء لأنهم رجعوا من غير حاجة. At last the morning came when Oliver was allowed to go out to work with the two other boys. وفي النهاية جاء اليوم اللي أوليفر هينزل فيه يشتغل مع الولاد التانيين. There had been no handkerchiefs for him to work on for several days and there was not very much to eat for dinner. ما كانش فيه مناديل يشتغل عليها إن هو يشيل العلامات اللي عليها ديت لكام يوم وما كانش فيه أكل كفاية إن هو ياكله. The three boys set out. التلات ولاد نزلوا بقى بدأوا اليوم بتاعهم but they walked so slowly that Oliver thought they were not going to work at all. بس أوليفر كانوا ماشيين بالراحة جدا لدرجة إن أوليفر قال لأ العيال دي مش راح تشتغل ولا حاجة. Then suddenly the Dodger stopped and put his finger to his lips. بس فجأة دوجر قام واقف وقام حاطط إيده على شفايفه كده. فأوليفر بمنتهى الطيبة قال له demanded Oliver what's the matter؟ مالك يا ابني فيه؟ قال له be quiet. دوجر قال له be quiet اسكت متتكلمش. Do you see the old man outside the bookshop? He is the one. شايف الراجل العجوز اللي واقف قدام محل الكتب ده؟ هو ده. برضه أوليفر مش فاهم. Oliver looked from the Dodger to Charlie Bates with great surprise and confusion. But he had been told not to ask questions. فأوليفر فضل يبص كده لدودجر شوية ولتشارلي بيتس شوية وهو مستغرب ومرتبك مش فاهم في ايه بس هما قالوا له ما تتكلمش وما تسألش. The two boys walked quickly and secretly across the road towards the old gentleman. الاتنين الولاد مشوا بسرعة وبطريقة سرية كده بيعدوا الطريق ناحية الراجل العجوز ده. Oliver followed behind them watching in silent amazement. أوليفر مشى وراهم وهو بيسمع في صمت رهيب من غير ما يتكلم. The old gentleman looked quite rich. الراجل ده كان شكله غني. He wore gold glasses. كان لابس نظارة ذهب. White trousers بنطلون أبيض and had an expensive walking stick under his arm. وكان ماسك عصاية غالية جدا تحت إيده. He had picked up a book and was standing there. كان ماشي شايل كتاب كده بيبص فيه عشان يشتريه يعني وواقف reading it with great concentration اللي هو التركيز فبيقرأ بتركيز جامد أوي. Just as if he were in his own armchair at home. كأنه قاعد بالظبط كده على الكرسي بتاعه في البيت ومريح يعني. Oliver his eyes wide with horror and alarm. Oliver عينه مليانة رعب وترقب. Watched as the Dodger put his hand in the old gentleman's pocket, took out a handkerchief and handed it to Charlie Bates. شاف دوجر وهو بيحط ايده في جيب الراجل العجوز وطلع المنديل منها واداه او سلمه لتشارلي بيتس. Then the two of them ran round the corner as fast as they could. وبعد كده الاتنين طلعوا يجروا وحودوا من على الزاوية أو أول حودة يعني أول شارع دخلوا منه بأقصى سرعة عندهم. Suddenly the whole mystery of the handkerchiefs and the watches and the jewels and Fagin became clear. وفجأة الحمار فهم بعد كل المنحية ديت اللغز بتاع المناديل والساعات والمجوهرات وفيجن والكلام ده كله. Oliver stood for a moment in terror. Oliver فضل واقف كده لحظة وهو مرعوب. The blood rushing through him until he felt he was on fire. وبدأ الدم يغلي في عروقه كأنه حاسس إنه واقف في وسط نار. Then confused and frightened he started to run. وبعد كده وهو مرتبك وخايف بدأ يجري. At the same time the old gentleman putting his hand to his pocket and realizing his handkerchief was missing turned around. في اللحظة اللي أوليفر راح يجري فيها الراجل العجوز ده حط ايده على جيبه ملقاش المنديل بيلف لقى أوليفر وهو بيجري. He saw Oliver running away, so he naturally thought Oliver was the thief. With loud cries of "Stop thief!" he ran after Oliver with the book still in his hand. بيلف وشه لقى أوليفر بيجري وطبعا التوقع الطبيعي إن أوليفر يكون بيجري يبقى هو الحرامي فصرخ بقى على صوته وقفوا الحرامي وطلع يجري ورا أوليفر حتى ما سابش الكتاب من إيده الكتاب لسه في إيده. The old gentleman was not the only one who started shouting. مش الراجل العجوز ده بس اللي بدأ يصرخ كل اللي في الشارع. The Dodger and Charlie Bates, not wanting to attract attention to themselves by running down the street, had stopped round the first corner.
دوجر وتشارلي بيتس طبعا لما لقوا الناس بيجروا مش عايزين يلفتوا الانتباه لهم، فقاموا واقفين على اول زاويه كده، قاموا واقفين مرضوش يجروا. when they realized that what was happening they also shouted stop thief and joined in the chase like good citizens. ساعة ما لقوا الناس أدركوا إيه اللي بيحصل وإن الناس بيجوا ورا أوليفر، بدل ما يجوا وراهم قاموا واقفين هم كمان وقعدوا يندهوا مع الناس اللي وقفوا الحرامي، وقفوا الحرامي زي أي مواطنين كويسين. The cry of stop thief always caused great excitement. Everybody in the street stopped what they were doing and began to shout themselves. كلمة امسك حرامي دي كانت دايما بتعمل حماسة كبيرة قوي عند الناس. كل الناس اللي في الشارع سابوا أي حاجة كانوا بيعملوها وبدأوا يزعقوا هما كمان امسك حرامي امسك حرامي. Many joined in the chase. chase اللي هي المطاردة. كثير أو العديد من الناس انضموا للمطاردة دي with enthusiasm and soon there was a big crowd running after Oliver. enthusiasm دي زي إصرار كده أو عزيمة، وبقى في فترة قصيرة جدا بقى في يعني ايه حشد كبير جدا بيجي ورا أوليفر. Finally they called the exhausted boy. وأخيرا مسكوا الواد المنهك من كتر الجري. He fell down in the pavement and the crowd gathered around him. وقع على الرصيف من كتر طبعا الإرهاق من كتر الجري، والكراود الحشد ده gathered يعني تجمع حواليه around him. Is this boy? They asked the old gentleman. هو ده الولد؟ قال لهم yes, he answered leaning over Oliver, but I'm afraid he has hurt himself. قال لهم هو ده الولد بس أنا خايف ليكون حصل له حاجة. قال له I did that, said a huge young man proudly, and I hurt my hand doing it. فقال له أنا اللي عورت واد ضخم كده واقف، واد شاب ضخم، وأنا إيدي اتعورت وأنا بعوره. The old gentleman looked at him with an expression of dislike. فالراجل العجوز ده قام باصص له كده بقرف، يعني أنت فرحان بنفسك يعني إنك عورت عيل صغير زي ده؟ Oliver lay on the ground covered with mud and dust and bleeding from the mouth. أوليفر مرمي على الأرض متغطي طين وتراب وبينزف من بقه. and looked wildly at all the faces surrounding him. ويبص ب... يعني ايه بطريقة فيها كره شوية كده لكل الوشوش المحيطة بيه. At that moment a policeman arrived and took Oliver by the collar. شوية البوليسمان أو الشرطي جه وخد أوليفر ومشى. Come on get up he said roughly. فقام قايل له يلا قوم معايا بسرعة، مش عارف بيتكلم معاه بطريقة قاسية كده. It wasn't me sir said Oliver looking around. It was two other boys they are here somewhere. فأوليفر قال له مش أنا والله يا عم الحاج، ده كان في 2 تانيين وأكيد هم هنا في حتة تانية. Oh no they aren't replied the policeman. قال له لا ما همش موجودين، أنت الحرامي اللي هتتمسك. In fact he was right as Dodger and Charlie had quietly disappeared as soon as the crowd had caught Oliver. هو فعلا ما كانوش موجودين لأن دوجر وتشارلي فعلا اختفوا في نفس الوقت اللي الحشد ده مسك فيه أوليفر. Come on get up. فالظابط بيشد أوليفر كده. كولر ده اللي هو زي الطوق بتاع الكلب كده، ربطه بطوق كده. فالراجل العجوز عمل له don't hurt him ما تأذيهوش said the old gentleman. I won't said the policeman. فالظابط قال له ما تقلقش مش هأذيه. tearing Oliver's jacket half of his back as he lifted him up. قال له ما تقلقش مش هأذيه، وهو بيقول له مش هأذيه ده قام قاطع الجاكيت وهو بيحاول يرفع أوليفر من الجاكيت كده، قام قاطع الجاكيت بيشده من الجاكيت يعني يشيله ويوقفه، قام قاطع الجاكيت نصين. The three of them started walking followed by the excited crowd. The three of them اللي هم مين؟ The policeman and Oliver and the old gentleman. دول التلاتة اللي كانوا ماشيين والناس كلهم ماشيين وراهم بقى ايه لقينا حرامي. وكده يكون خلص شابتر 4. معرفش طولت عليكم بس هو الشابتر ده فعلا طويل زيادة عن اللزوم يعني. ويا ريت لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، ولو حد عنده سؤال يبعتهولي في الكومنتس، وانتظروني ان شاء الله في شابتر 5 قريبا جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.